السلام عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم غنعطيكم من احسن المواقع اللي كتواجد في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ. غنعطيك شقه ديال صالون، ثلاثة البيوت، كوزينه، جوج ديال الحمامات. الثمن ديالها غير ب 47 مليون، يعني فيها صالون، ثلاثة البيوت، كوزينه وجوج ديال الحمامات. صالون اللي جاب مساحة كبيرة تبارك الله، الزليج اللي في الارض 60 على 60 compacto، الصباغه ديال الحيط الصباغه ديال الخيال اللي كتعم الشقة ككل. شوفوا ال séjour، من بعد ال séjour كنلقاو la cuisine، كوزينه اللي جات عندنا بالفران، ب la plaque، ب la hotte، بلاصة ماكينة الصابون، بلاصة الثلاجه. يعني هاد الشقة راه مازال في ال troisième étage، فيها ثمن جد مناسب. كنتواجدوا في المحيط، يعني في ال centre ديال سيدي رحال، يعني حداك البحر تبارك الله، 5 او 6 ديال الدقائق على رجليك للبحر. كوزينه تبارك الله اللي جات كبيرة بهذا ال design الرائع تبارك الله. ثمن اللي جد مناسب باش تشري حدا البحر، ثلاثة ديال الغرف وصالون وكوزينه وجوج ديال الحمامات بهذا الثمن، راه بصراحة ثمن اللي جد مناسب مشاهدينا الكرام. الغرفة الاولى هي هذه، كنلقاو الحمام الرئيسي. من بعد الحمام كنشوفوا suite parentale او غرفة النوم بالحمام ديالها. هاد الشقة مشاهدينا الكرام ال métrage ديالها 70 متر، الثمن ديالها 47 مليون سنتيم. كنتواجدوا بالضبط في المحيط. الناس اللي كتسولنا دائما على الموقع، راه كنتواجدوا بالضبط في المحيط. كنتمنى هاد الشقة تنال الاعجاب ديالكم. اي استشاره مرحبا والف مرحبا. اللي بغى يزور عين المكان ما عليه غير يتصل بينا على الرقم 06 78 78 45 61. معكم يوسف فتيحي، شكرا على المشاهدة.